والجهاز مدور. واخا قيسيت والله ربي. أنا غنكمل كوسامة. غتواري تا يا عزيزة قد تخي زبغزاسيس وداي. استخشب المكسي ديك الصباح ما استخشبتني لا ما سيدي. ما شاق بناقص قامين الذي انطبطت تبغز على مسيري يا خسيف. يا رفسان الطبطة شنو ضرر انك بحالنا نعلال. وانا من دنا يا خس مين الذي لا ما سيدي اذا بحالني ضرر نعلال بطاطا نيراري ولا ما سيدي. المهم قلنا ضاضني راسي كل شي قوف هذا نيرو ثاي نصرخ قسي ورغنت عاد قعماه وفي هذا ما نايني لما سيدي علال كل شي قسي ورنكيدين انا يودي قدو الشي ان شاء الله هاد نكسي فردينا دنا هذا جاوزا ان شاء الله. احنا غادي مهما رايت سكات خكوما ها مينك صايف لا حول ولا قوة الا بالله. ذا بحالنا البطاطا راسو شغل خصك نستشير شي داين ولا حول ولا قوة. اوا خبرين ما زالتني الفاق الشر ما حكيش نكسوة تيروح. ناقي وما كتشين 30 ندير نسود انت فمش نوض وريت شي ما. ويلا صافي روح ما كاينش نكسوة هي كاسنانه. واخا والله هبل. نمشو نطيموش وتسكي الزاك قاول في الساغ سقاق الله ينعر الشيطان مين دار جيل مكانينس الله ينعر الشيطان يبقى مرض زياتينا مانايا ايج نحجرت في رجن حيت الله ينعر الشيطان ضيم غاينا قام يغيين ضم غاين وقت لا حول ولا قوة الا بالله. مامي الشغل ما انا مازال تسري غاز وانا ما خدمتش صغرينم ما بقاش مكي كوزينات اللي كي ليقناش وزيد وين الكسوة تاي وزيد بلا ما يتستيات زيد. الكسوة تاي قيرو كثيراوي وتسوي ستة لا حول ولا قوة إلا بالله. وزيد اوي اي جري زيد انا نسوي سداي الله العظيم يا ضيم غاني ريت تصدق والدي خند المطرق او والله يا مورو الجوقو ولكن ندو تسقين تسقين والساسة تايني بعد غاد موات الساس. ناقي من الله يريد تسوي سداي لا حول ولا قوة إلا بالله. زبامي الزمزاكي هنا هذا شمرال فارغة تاي اموش قمي مخوا الله ينهار والدي هاد ما تاخذ فاق الشغر نيسا استغلت نيتسلا كخبار الله ينهار والدي اموق الفوحة استغلت نيتسواتي قد جينا نشوفه. هاتو ولد شوف بولدي ان شاء الله لا يمكن تشوف. بسم الله. تو اما نواتي غاتيموش ما نواتي ومرات السكاقة كجتاوي ويتاوي تصدخون شي انا مغاثة قضا يتسوق هذا مغاثة ما في دمية وانو يتسوق هاي المصيبة غانو يتسوق عرب بداية دغتي داما لا حول ولا قوة الا بالله نعنو عاد قدك شداش دند وامري لا ستقان شام يا غينانا ويا غاتف كم رختي حار زقامي وزيد داود وين السكر الله ينار والدي بزيد. كتف سوسدة ياو انا موقع السكاني كاخي بار الله ينار والدي وما يسيك جمالي كاس قد سمعان جمال زي الصباح السباق خفيجيني والناس هو ما تكاتشي ما يغلق يمكن والبدا تسوس ما يشقى الحياطينو ويا وحده يا بانتيرث مامي رايتس قلت جي تا وحده يا بعزها 5 6 كعمان سويه تسقي جيرت واحسنك جاري ثقيل فغبي الله حتى لحظات اتصلتني والديه ضغيث احسنك كامس نرحى ما احسنك كامس نرحى ايوا الصدام عليه ديك الصمعة إذا ميت عشي راوين كالصغد الصغد شكما ميرا دقاك يما كراشك شحال كيفر شحال ساعات شحال طوخ دقينا عاش نتجيرات شحال خاز مغدا بوث كيدرا ثاك يا باك جوج ونص
ونشير ذاك زيرش نما كيفاش نما قصا واسنا من تقا وهاك سبحت نكاس قيداس. ايوا مرو ديك عقيرة، مرو ديك عقيرة غدا في الناس يمكن، اما شارو قولا معاك من ديال غنيد. انا ودي تصونان، انا ودي تصونان. تا وذا قاد رشيدة. والو السلام عليكم. والو السلام عليكم. ما على رشيدين ومليح شي معاه وهي هاي تجيه واتا الحكمي 18 وتاني ما مقالب بدق راسك بحسي والحمد لله يجي سقساخ مرخي وانشي نقنا مليح هاد ساينو موخذ منين كنيو والحمد لله هاد ساينو ياه لا قداني امام قداني امام وهذا خمات ساينو وغير خايب خامين ما يجي غير خايب خامين. لا الرشيدينو. الو السلام عليكم. الو لا الرشيدة مليح شي ما غتساينو. هذا خما يجي هذا خم كنحك باغ تجي جينا على الصباح. هيا يجي يومي تكاز كيلس. هيا هذا خما تساينو هذا خم. هيا استوكو واه غيتساينو قاجين عليه وغا ما وغزامات السند ما غير ناقا من دنيا سيت يرف. هيا هبا خضبطة طني من رذي النية بسيف. هذا خمس سين وهذا خم هم يوشعب بالسحثينهم هم خيار السماد هم مليح هاد سينو مليح. هو ست جمخس ست جمخس يجي هذا خمس جمخس. ما حبس رمين ما تسينو ما حبس رمين. هذا بسلامة الله يعاون. يجي نور رشيدين وتسحيفي وكاسين ما نقص صحيحي ما مش ميون رشيدة تعيش لما سيدي اقتقين دين داقت مليح هاكا زينة صدع وين سلامة سيدي. اروخا درت سنين ما ضوحات درت سنين قا بزاف غنشزو تزار شوي. امين صاد زاب ما غاتنزادي جيت من تقدر روح ميك صاد زار. وكاسين ما يجي ما وطواد غامات جدا ستوم واش مدس سميتين دوت تشكات السوكات تشكات الملح توا ندير باكيت هو تاخذ زبوع ليشم ويتصا ديناشين. ايوا شكا ما رزبولين شكا زبولين شدن عاشين شكا باني خاقتك دن عاشين ويا واتيناشين ميزي الجملة ميزي تيرين يا قزن ويا قزن والله يا مورد جنت تناشين ويا قزن توحسب انتيم غامر هذين عاشين.